السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شلون صحتكم أعزائي حول العالم؟ تحية خاصة لكم. موضوع اليوم حول كيفية تنصيب الدش أو ستلايت بطريقة صحيحة بأي شيء على القمر نايل سات. okay، هذا الصحن عبارة عن صحن 60، الارتفاع مالته مثل ما تشوفون، هذا الارتفاع مالته، شوفوا قوس، يعني هذا الارتفاع مالته العمودي مالته عدل، مثل ما تشوفون عدل، شوفوا عدل. خلينا نحسبه بالسنتيمترات، من هنا لهنا شو قد؟ للنص مالته. okay، او افضل شيء هو تشوف القوس مالته هي شيء عدل. okay، والاتجاه مالته كلش بسيط، اتجاه من هنا بهذا الاتجاه وبهذا الاتجاه كلش بسيط. اما ال LNB تخلوه بهذا الاتجاه، شوفوه شلون نازل. تعال كاميرا تعال. هذا هنا تنزل، شوفوا ال LNB مالته شلون نازل شيء بهذه الطريقة. شوفوا ال LNB بهذا الاتجاه صار شيء. okay، شوفوا الارتفاع مالته، شوفوا بهذا الاتجاه شيء. بهذه الطريقة راح طلع القمر نايل سات.